معليش دير لنا وحده من صغيرة. لا لا ماشي هذيك، لا لا غالية غالية. بابا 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 اوا اوا اوا. تغامرش بينا خويا، ما تغامرش بينا، المعلمة تزعف علينا. صغيرة صغيرة. شحال تجي à peu près هكذاك؟ وشحال يجي؟ كيلو ورغم هذه ما تذبحهاش، تقول هذه تربيه. شحال تجي؟ ها؟ 70,000. كاين صغيرة عليها؟ صغيرة عليها ما كانش. يطيروا يفروا. والله غير عجبني البط هذا. البط على بالك الأمنية تاعي ناكل البط. شحال يدير البط؟ ما هو فين انت يا مين؟ ما على باليش. البط ديرو مذبوح ولا؟ كيفاش؟ هذه البطة. هذيك دير 100,000 الكيلو؟ الوحدة الوحدة. يا خويا جبد لي تعيش البطة هذه نشوفها. دقيقة برك. هاي البطة هذه مليحة. والله غير هايلة. البط البط. يا بطتي يا بطتي يا بطتي. اروح دقيقة نهضروا برك. ما عنديش الباقي. الله يحفظك. والله غير والله غير والله غير نقسم بالله العظيم. يعني شوف هما على كل حال مشراو وانا عجبني البط هذا. ومن بعد خندي هنا. الله يحفظك. طير دراهم. نديه باطل الله يحفظك. والله انا ما جبتوش باطل، كيفاش انا؟ الله وجهك عزيز. تعيش الله يحفظك. والله الامنية تاعي الوحيدة نسعبط في الدار. الله يهديك خلينا ما والله العظيم ما تاعي السلعة راني خدام، كيفاش نخلصها في الجيب؟ normal اخويا ما خسرناش فيا. والله غير كيش. الله يهديك خير، الله يهديك، الله يهديك، اسمح لي. الله يهديك، الله يهديك، اسمح لي. راني مع السيد. الله يسترك تعيش. سيد خليني ورص. الله يحفظك اخويا تعيش. الله يهديك خليني غير رجعني السلعة. الله يحفظك تعيش. يا اخي معليش نديه. هاي قال اسمح لي. الله يهديك. الله يسمح لي. الله يهديك. الله يهديك، قلت لك الله يهديك. الله يحفظك. والله غير الامنية تاعي نعيش بطل. الله يسهل. تعيش تعيش. طيب خلينا نخلقوا ولا خلاه يموت، خلينا ما يموت ما هو ما نعيش. تعيش اخويا، نهار يدخلوا لي الدراهم، نهار بصح علاش راك تقلق؟ تقلق فينا. توصلنا روحك حتى نقول له حاجة ماشي مليحة، روح الله يسهل، روح. اعطيني الدليل. روح الله يسهل، روح. قلت الله يهديك روح، الله يسهل. ما نديش تما الدجاجة. ما تديش، انا ما تجيبش، ما تجيبش الباطل باش نعطيك الباطل. شريك راني خدام. الله يهديك خليني طريق. البط البط تعيش. ولا نديه الدجاجة حمراء. الله يحفظك. روح الله يهديك ولا ندير لك حاجة. بنشوفك في رمضان في الكاميرا المخفيه، هاي كاميرا ليك. خلاص خويا حبيبي. لا لا ندي الدجاجة خويا نديها، انا نحبك ونعشق فيك خويا. الله يحفظك. الله يهديك. هاي خويا معليش صلي عندك، صلي عندك. معليش صلى عليه وسلم. خليني tranquille. هاولي كيف رانا فرحانين بك خويا، نشوفوك في رمضان معاك. معليش معليش معاك حسين جيجلي. شو ندينا سكواس مكاس. ان شاء الله كل سكواس دونا غادي تسافر بخير. اكل جزائريين. زعفني. معليش. والله العظيم ما جميع زيت الموس عند واحد زعفني هذا. كان جات السلعة تاع ندوها. الله يحفظك. اسمح لي. Normal خويا. ان شاء الله دونا ديك شمم ان شاء الله كل سكواس بخير تمورتنا. الله يسلمك. ان شاء الله كل سكواس كنت نسافر في هكا ان شاء الله سكوسه مكاس وفقا ثرف لنا خدمنا caméra cachée زدم درك كنا حاشاك. الله يحفظك. صحة مدام. الله يحفظك. الله يسلمك. معليش.